Welcome to my channel. Assalamu alaikum. ذكريات الليلة دي حضرة مش ممكن تغيب. إحساس اليوم ده مين فيكم ينسى على طول أجمل فرحة هي يوم فرحكوا ده شيء أكيد. ذكريات الليلة دي حضرة مش ممكن تغيب. إحساس اليوم ده مين فيكم ينسى على طول أجمل فرحة هي يوم فرحكوا ده شيء أكيد. ذكريات الليلة دي حضرة مش ممكن تغيب. إحساس اليوم ده مين فيكم ينسى على طول أجمل فرحة هي يوم فرحكوا ده شيء أكيد. ذكريات الليلة دي حضرة مش ممكن تغيب. إحساس اليوم ده مين فيكم ينسى على طول أجمل فرحة هي يوم فرحكوا ده شيء أكيد. ذكريات الليلة دي حضرة مش ممكن تغيب. إحساس اليوم ده مين فيكم ينسى على طول فرحة هي يوم فرحكوا ده شيء أكيد. ذكريات الليلة دي حضرة مش ممكن تغيب. إحساس اليوم ده مين فيكم ينسى على طول
إياه. حضرة مش ممكن تغيب، إحساس اليوم ده مين فيكم ينسى؟ على طول أجمل فرحة هي يوم فرحكوا ده شيء